دير لهم AirTag، AirTag. يلا سير قول عافاك عافاك عافاك، حس شويه عافاك. ومسمة. تتعيا وغلقاوك، بغيت حلوه، بغيت كوجه، مسلف سروالك. سو باغي يخرج من التصويره. صافي، فوتونا فوتونا، تقهرنا. الكارديولوجيين والكارديولوجيات، كيف الحال؟ كيف الحال؟ زوين هذا، كيف الحال. وانتم كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكون احوالكم على خير ان شاء الله وتكونوا في امان الله. وكي دايرين الطويلات والطويلين والقصيورات والقصيورين؟ انا كنقول هاد الكلمة وعارفه اش كنقول. كيفاش؟ حيت اليوم جاي على خزيت، اليوم جاي على اليوم. خزيت. لا، اليوم جاية غندير لكم حصة نفسية. للتنمر. داكشي اللي دزت به. لا، ماشي للتنمر، باش نتعالجوا من التنمر. انا هنا كنهضر على اللي طوالين وكيتنمروا عليهم بالطوله، ولا اللي قصارين وكيتنمروا عليهم بالقصر. كاينه واحد الفئة بين وبين هذوك. انا محسوبينش. انا كنحسدكم شي مرات، كيجي معكم ال talon، كيجي معكم ال plat، كلشي كيجي معكم، ما فهمتكمش. نتوما ما معناش. OK، بغيتوا تفرجوا، نتوما ما معناش. هذا الماتش ما لاعبينش، ما لاعبينش معنا. حنا اليوم ماتش ديال الطوال والقصار فقط. فقبل ما نبداو هذا الفيديو، عافاكم نطلب منكم انكم ديروا like. الناس اللي جاو هنا جديدين، مرحبا بكم. دخلوا شوفوا الفاميلا شنو كيخليو ليا الدواء ديالي، غتلقاو في التعاليق ان شاء الله. بارطاجيو la chaîne الا كتعجبكم، وطبعا في صندوق الوصف غنخلي لكم الايميل ديالي باش هكا نتواصلوا. غنخلي لكم حتى les réseaux sociaux ديالي، حيت الموضوع ديال اليوم راه اصلا حطيته في الانستغرام. هو هذا شنو كنت سولتكم، فالاجوبه جاية من عندكم، فداك الشيء علاش تابعوني باش هكا تعرفوا الجديد. غنخلي لكم الانستغرام والتيك توك و la chaîne الثانية ديالي اللي هي ساره وشكيب، راه حتى هي كنخليها لكم في صندوق الوصف. هذيك راه la chaîne الثانية ديالي، فعافاكم تابعوني فيها باش هكا نبقاو على بال، نبقاو على بال. ونبداو. مادام انا واحد الانسانة اللي تعرضت على التنمر، واخا ما عرفتش انا علاش وليت غدا وكنقصار. لا داك انا عارف علاش. سكوت شرف، سكوت سكوت، طزيفو. شوف كاينه الجاذبية الارضية، دي ضروري الجاذبية كتجر. يعني انا اتجذب، ولكن الجاذبية زائد الوزن، الجاذبية زائد الوزن كتزيد تقصر بنادم. انتم شو انا ليش كنتعرض دابا؟ انا واحد الانسانة اللي تعرضت للتنمر من بزاف د الحاجات، وزاد كمل الله يرحم لي الوالدين شكيب عرفني بزاف د الحاجات. طول بسناني كانوا عوجين. شوف دابا السؤال، انت كانت في كنتي طويلة 180 متر كانت فيا، دابا 78. ما فهمتش واش انا، ولكن رجليك شحال كان عندك؟ شحال كان عندك؟ كنت كنلبس 39، دابا 41. يعني الجاذبية هذاك راه ورا الولادة، الجاذبية من الفوق الى الارض، يعني جو ارض. والله تهانيه الجاذبية، لان التنمر صنع مني هذا الشخص. هادشي اللي جاي ندير لكم اليوم. اليوم طوال غنجبد فيكم الزوين، لا غنبداو بالخايب، غنجبد الخايب ومن وراه غنجبدو الزوين. يعني غنقرطس وغنبخ وغندوز للقصار وغنجبد حتى هو فيكم الخايب، داكشي اللي كيعقدكم، وغندوز للحاجة الزوينة باش في الاخر نبراو. علاش؟ لان اليوم غتكون حصة نفسية. نعم بسيكولوفيتاتيه. هادشي تحت اراء الناس، يعني هادشي ديالكم. وعاد نحط لكم حتى انا شنو كان كيتقال عليا وباقي كيتقال عليا، وما كاين حتى شي مشكل. لا اصلا دابا ولا الوزن ما بقاتش الطولة، ولكن غنقول لكم حنا باش دزنا انا والسي حليه وراء الكاميرا. فنبداو مع من؟ مع الطوال. نبداو بالطوال، حيدهم الاولين ناس طوال. انا ما غنحسبش، ما غنقول لكمش 1 2 3، غنقول لكم اش كيتقال وغنهضروا عليه شي شوية. ونبداو مع الناس الطوال. سرين. اول حاجة كيقولوا على الناس الطوال، واخا انت غتقول لي لا انا ما عندي مشكل، انا ما عمرتي واحد تنمر عليا، كنهضر بحال هكا. لا انت زعما داك ديال انا راني، شوفي انا راني صوتي بحال هكا كيتسمع. لا غتقول لي انت لا انا ما تنمر عليا حتى شي، انا ما اب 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 اب. هذا غتسمع دابا وغتلقى بان الناس كي assumer حيت انت طويل. كاينه هاد القضية بلا اللي طبعا كيجيك نيشان ولا كيعايرك من البعيد وداك الشيء، كنا دزنا فيه داك ديال الزرافه وداك الشيء. المهم حنا كاملة داك الشيء غادا نذكروه اليوم، لان سبحان الله لقيت المتابعين ديالي قلبهم عامر. فنبداو باول حاجة كتقال الناس الطوال، وانت غت confirmer هادشي طرا لك ولا ما طرالكش. واخا صافي. وانتوما الناس الطوال ولا القصار، لا كانت شي حاجة ما ذكرتهاش نديروها concept، نديروها. concept باش هكا نبراو جميعا، باش حالتنا النفسية تولي احسن، فغنخليوها في التعاليق حتى هي. اول حاجة كيقولوا على الناس الطوال، اول حاجة الناس كي assumer يو بزاف انك انت كدير sport ولا كتلعب basket وانت راه عوراج، راه تجري جوج خطوات تبقى تلهت. كاينه. كاينه ولا ما كايناش؟ والله حتى كاينه. كان خلاص معايا انا كنت كندير sport، ولكن دابا والله تنطلع 4 درجات نبقى. كنت كنقرا مع واحد السيد في ال sixième. كان طويل. باقي يلاه بدينا العام المدرسي، وقلت ليه واش كتلعب basket؟ قال لي لا. قلت ليه ما يمكنش. عمني قلت ليه ما يمكنش، يعني logiquement قلت واخا انه طويل كيلعب ال basket. هو راه والو. هو والو مسكين، هو راه كيشد الكره كيلوحها بحال ياجوره. ها يعني بزاف كي assumer يو هاد اللعيبه. صلعت ليه تاعيت وين. اه بغيتي تعيق راجلي صلى عليه. ولكن مسكين ما كانش كيعرف يلعب، ماشي مشكل. دابا بغيتي تقول لنا راك كنتي كتصلع البنات. المهم ما علينا، ندوزو ماشي الموضوع ديال اليوم. ماشي موضوع ديال اليوم، ندوزو لثاني حاجة كيقولوا على الناس اللي طوال. هذه علميا كيقولوا بان الناس طوال كيعيشوا قل من الناس القصار. يلا فرح، ما كنطولوش. خايبة هذه صراحه. خايبة لان القلب كيتعب، حيت ربما الكسده طول من الدورة الدموية كتكون طول من الدورة الدموية العادية عند الانسان عادي، والقلب كيخدم اكثر، وباش يحرك ديك العضلات ودوك العظوم ودوك اللحام ودوك الشحوم وداك الشيء كامل، خاص القلب يضرب جوج مرات داك الشيء اللي كيديرو انسان عادي. كنعيشوا قل. كنعيشوا قل. بوجد البوالز. واجدة. فين هو ورق الدار؟ انا وجدتها معاك شحال هادي. كيعيش التنمر كل نهار، شنو ما يوجدش باليستو. دوزو الحاجة الخايبة اللي كيقولوها ثاني على الناس اللي طوال. الناس اللي طوالين كيتقوصوا، كيتقعبوا، وكتبان فيهم بزربه، وخايبه اللي بانت فيهم. عادي هادي، لان قد ما كبرتي قد ما كيتقعب الظهر. لا، ولكن الناس الطوال كيتقعبوا بسرعه، حيت ظهرهم كيكون طوال. كاينه اولا كيبغيو يتواضعوا، يهبطوا لعند ما كيبقى ديما في دماغهم انهم خصهم يتواضعوا باش يقربوا للناس القصار. حنا متواضعين. كيتقعبوا، فهمتي، كيحاولوا يتمسكنوا، يتقردنوا، فهمتي. هادشي اللي عطانا الله، هادشي ديال الله، هادشي ديال الله، فينا التواضع. يتقوصوا. لا كاينه القضية. كاينة. حيت ديما كيشوفوا لتحت كيتقعبوا. ايوا انت فهذه حاجة خايبة كيقولوا علينا، واخا حنا متواضعين، المهم كنتقعبوا بزربه. حاجة تانية، لا مرض صعيب تهزو، وهذه انا من عندي، انا نقول لكم شي نهار اللي مرض ما هزنيش قال نديها في الطوموبيل. لا لا الو جيو هزوا واحد الكسده راني ما قادش عليها. واحد الثور عندي هنا. انتم لا لا. شفتوا؟ صعيبة صعيبة. صعيبة. صعيب، خاصك اربعة الناس. فضعاف انت ضعاف، يلا. كاينه. ابقى كاينه. حاضيني انا. كاينه، غنقص شوية من الرجلين ولا ال tibia، غنحيد شوية من ال tibia. المهم قال لك لا صعيبة، مرضو صعيبة. صعيب انك تهزهم بصح، كيبغيو جوج ثلاثة الناس شي مرات. القليلة كتكون فيه 100 كيلو، واحد اللي كانت فيه 200. راه واخا يكون ضعيف، الناس اللي طوالين كيكون تبارك الله عندهم حتى العظام وهذا، فصعيب. حاجة ثانية عاوتاني كيقولوها على الناس الطوال، ديما ضارب راسو مع شي حاجة. يعني كيزقل الباب. انا معاش كنضرب راسي؟ مع ديك ديال الكوزينة la hotte. la hotte، انا عندي ديك الفوق. كتبغي تهبطي راسك باك. ديما ضاربه راسي في القنت، ديما عندي ثقبه هنايا ديما. عرفتي دابا ولاو جداد، هذا ولاو encastré ينهم مع الحيط، يعني تقريبا encastré ينهم مع انت الحيط. قضي غرض، ارحم من في الارض. غاليين هذوك. المهم الناس غاليين. الطوال ديما كيضربوا راسهم مع شي حاجه، والناس الطوال اكدوا لي هذا ال plan هذا عافاك، لان هادشي basé على شنو قالوا لي في الانستغرام. حاجة ثانية، الناس ديما بتتمسخر في هاد القضية ديال الطوله، كيقول لك شوف لي واش غتصب الشتا. ناري. زعما راك معور. واصل واصل السحاب، السحاب. واصل السحاب، كيشوف الطقس، كيشوف الطقس كنشوف من الفوق، كيشوف الشتا واش ناري. عامرة ولا ما عامراش، واش السحاب عامر بالماء، الرعد. واحد البنت كتبت لي دابا الوالد ديالها كيقول لها سلوم الجياره. ناري، هذاك قديمه، اسكت سلوم الجياره. اسكت سلوم، ما يمكنش. كنا كنسمعها من كنت صغير، سلوم الجياره، حيت طويل ديال الخشب عامر صباع. هنا غندوزو لواحد ال partie كتقال بزاف الناس اللي طوال، poteau، زرافه. انسه ملعقه. انسه ملعقه، ناري اش قالت لي فيها هذيك. العوراجه. العوراجه، بلاتي. الزرافه. الزرافه، وا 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 وا، عرفتي هاد الزرافه انا بعدا شحال سمعت فيها، و surtout كان عندي واحد الرق، راكم عارفين الرق كيزيد الطول، فعرفتي كي كنت كنبان ولا عرفتي راه كنت بحال الصوصيطه طويلة. عوراجه. طوطو، عوراجه. الناس طوال والله الا لما كلشي سمع هاد الكلمة هادي تقريبا، الا من رحم ربي. واحد السؤال ثاني كيتسول بزاف الناس الطوال، شكون اللي في والديك طويل؟ خاصك ديما تبقى تقول له لا راه حق عمامي طوال، عماتي طوالات، طويل. جدي طويل، ورثت هادشي على جدي. كاين حنا هاد في هاد اللعيبات. القبيلة طوال، فديما كياسيميو ان نيتي والديك كاع. اللي طوال. بعض الخطرات ما كيكونش le cas، كيقدر يكون الدري طويل ووالديه بجوج قصار. بحال دابا انا تقريبا قدي قد الوالد. انايا مثلا انا خويا طويل، طول من الوالد والوالده، يعني ماشي بالضرورة غير هما ملي كيشوفوا والديك كيقول لك وا بعدا راه باك طويل ولا بعدا راه امك طويله. كيقولوا génétique، possible. فالمهم كيتسول بزاف، وماشي غير الطوال حتى القصار كيقولوا واش شكون اللي في والديك قصيور. فوتونا فوتونا، تقهرنا، ندوزو اللي من وراها. في التصاور ديما كيبانوا الهالات، حيت ديما ملي كتنزل وكدير ديك ها كيبانوا les كدير cernes. ديك ها. كيبانوا les cernes. ديما كتجي مكعبب من التحت، وانت راه داير زوين، هابط تعنق، هابط تعنق الفرقة لتحت، ديما باين لك الهالات. كيبان بحال مخنزر. بحال كتضرب شي حاجه، فهمتي؟ ديما عينك داخلين. c'est vrai هاد القضيه. بصح هاد القضية لاحظوها. اللي جاي يهز راسو ما غيخرج من التصويره، ما صافي. غيبانش. غيقطعوه. غيقطعوا. دابا خصو جوج تصويرات باش يبان دابا. خصو هادشي اللي جوج كاين، هادشي اللي كاين. لصقوها بالسكوتش باش يبان ليه راسو. هادشي اللي كاين، فديما كيبانوا لنا الهالات في التصاور. اكيد كاينه هاد القضيه، كاينه. ما عندنا ما نديرو، ندوزو اللي من وراها. كتبان بحال مسلف سروالك. انت ما كيكونوا دابا راه قصار. خلاص، راه دابا مؤخرا راه ولا ملي كتشري الجين كيقول لك الجين شحال فيه في الطول. دابا راه ولاو فاهمين هذا ال concept ديال السراول والرجلين. اما شحال هادي لا، شحال هادي راه ما كانش هذا ال plan هذا. كتدخل ديما كتجي مهدول. كيبانوا ليه التقاشر ديالك، المهم كتبان ليه الركبة ديالو كتبان. ندوزو اللي من وراها. انت اللي كتهز المظله. كاينه. طويل. كاينة. كيعاني، هو طول منك وانت هاز المظله، غيبقى كي ديما غتبقى مقعبب، دير؟ غيبقى غتبقى غادي غادي مقعبب. بحال هاز الراية باش يلاه تدرق عليه حتى تا هو. الحرية ديال نيويورك هاز ديما الشعلة. كيتنملوا لنا اليدين، ديما هازين المظله. كيديروك بحال النخله، غادا بحال شي نخله غادا ومخبين تحت منها. والله ما كذبتي، بصح راه كانوا دايريني نخله. قلت لكم في هذاك الاعتراف راه كانوا البنات كيقولوا اجي نتلاقاو وحده ساره، راه بصح نخله، راني نخله. دوزوا لي من وراها. الانسان الطويل ديما مزير اللي جالس وراه في الطوموبيل. كاينه. فديما كتسمع ديك لا رجع جلس جلس الكوسان، انت من رجع الجهة الكوسان. الاخرى، هو راه راه دوز دوز طويل. انت قصير، جلس انت من وراه، راه ديما كاينة، كتسمع هذا كاينة، ال plan. كاينة. فهاد ال plan هذا تا هو واش كيوقع. وكيسول واش انت جالس مزيان، واش راك جالس بخير. مزيان. يعني خصك ضروري يا اما تقعبب انت يا اما واحد فيكم خصو ياكل الدق في الطوموبيل. في الصغر ديما انت كتبان هبيل، تيقول لك طويل وهبيل. c'est vrai. عرفتي شحال كتبان ليا من واحد هاد الطويل وهبيل؟ بحال دابا انا البنات صحاباتي كنت كنكون واقفة معاهم، كان كيسحب لهم انا راهي اختي معاهم وانا واقفة ولا شي حاجه، ديما هذاك الهبيله. والمشكلة ملي كتحل فمك كيعرفوك راك صغير. دابا انت كتجي لهم طويل كيقولوا هذا راه يكون بعقله، كتهضر كتبقى تقول له بغيت حلوة بغيت كوجه، عاد كيعرفك راك باقي صغيور. والله حتى كاينه هاد القضية، طويل وهبيل، حيت كي associer الطوله بالعقل. بالعقل، طويل وهبيل. ما وغلط كاينش شي هذا، طويل ما غلط. سمعش هاد القضيه. وكيقول لك اللي شاف الطوله نبقى هنا، يعني ديك ديال ويلي اللي شاف الطوله يقول هنا نبات، اللي شاف الطوله يقول هنا نبات. هذه اللي بغيت نقول لك. ناري تعداو علينا. هذه واحد المعاناة عاوتاني عندنا، ماشي عندنا دابا صافي، انا بديت كنتقعبب انا في قشقاش، كاشكاش ولا في شنو كتسمى؟ شنو هي؟ قشقاش. كاش كاش. لا، كاشكاش. قاش قاش، قاو قاو. كتقولوا شنو كاشكاش؟ المهم تحياتي للناس ديال وجده. فمين كاشكاش كنكونوا ولا كنلعبوا كاشكاش؟ كاشكاش ولا قاشقاش؟ كاشكاش. حنا كنقولوا قاشقاش. المهم ما علينا، هذا صافي. عيت بركة بركه، النفسية تهدمت. ملي كنا صغار الواحد ملي كيكون طويل في الصغر كتجيه صعيبة انه يتخبى. كاينه، فين غادي يتخبى؟ فين فين غتمشي جوج كاع؟ متر فين انت غادي في يتخبى؟ الزنقة فين غادا تخبى؟ فين؟ ورا الكروسه غتبان، صعيبة، ورا صعيبة. الطارو غتبان، ورا الشجرة غتبان. كاين شي الالعاب ما فين غتمشي؟ كيلعبوهمش الطوال، بحال القاشقاش كيلعبوهمش الطوال. كتنمر. كيلعبوا واش حنا الزبيبي، درنا هذا باش كيلعبوا حبه التعاون، جوج خطوات ولكن كيشدك. بصح حنا جايين للزوينه، حنا جايين للزوينه. ملي كتكون طويل صعيب انك تسلف الحوايج. اكيد، غتلبس شي قميجه توصلك الكود. هذاك الشيء بحال دابا انا بس، تكاشط، كان عندي مشكلة اللي كنبغي ناخذ شي تكشيطات، تعرفوا كنتسالفوا بيناتنا ما تيجيوني قصارين التكاشط، وملي كنلبسها كيبقاو يقولوا لي لا والصراحة التكشيطه راه خصها تجي هماويه، ماشي عاوتاني لبسي مقزبه ال plat، بحال لبسي لابسه صايه. لبسي ال plat. واخا تلبس ال plat كتبقى مهزوزه. فصعيب الصراحة التسلاف. بارك علينا من الخايب، ندوزو للزوين، حشومه كاع. بارك تعدينا علينا من عليهم. الخايب. تعدينا صافي هنا. صافي، ندوزو دابا الناس الطوال. الحاجة اللي زوينة في الناس الطوال. سمعنا شي حاجة positive. جاتك اول حاجه، الناس الطوال ما كيوقفوش على صباعهم. ولا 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 ولا. نعم. كاينه كاينه. ما كنوقفوش على صباعنا. صباعهم كيبقاو فنين. عاديين حتى كيمشي يديموا الامانة ما عمرو امانته. كيقول صباعي كيضروني عواجو. حيت وقفت عليهم. Non non non. كيوقفوش على صباعهم، كاينه. هذه من الحاجات الجميلة في كونك انك كيخرجش طويل. عنقو، ما كيخرجش عنقو، وقف على صباعه باش الحاجة اللي من وراها، وهذه الصراحة كتعجبني، كيلقاو صحابهم بزربه. ولا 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 ولا. نعم. ولا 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 ولا. نعم. كيشوفوا من السما. تتعيا وغلقاوك. من السما. من السما، يعني تدخل لشي عرس كتوقف كتقول لها راه اختك كاينه في ديك الطبلة. يعني بحال البرج. صافي، احنا شوف GPS كنشوفوكم فين ما كنتو. كيسولونا قلب لي يا خويا على اختي فين كاينه، فين ميدا جالسة. جاتك راها في آه هي. الطبلة اللي ليها حدا الباب. كيوصل لكل شيء. كاينه كاينه كاينة، انا كاينة. بنت وقصر من شاكيب، وكنت انا اللي كنهبط الطباصل من الفوق. هادشي الا ما كانش خويا طبعا، حيت خويا طول مني. جبدي ديك الكوكوت من الفوق، جبدي ديك القلايه من الفوق، جبدي ديك الكاشه، جبدي ديك ليزار، كنوصلوا. ديك المرة كنت في ال train غادي في ال TGV القنيطره، وعاونت واحد السيدة، عاونتها باش تحط حوايجها في ال train، ما قدراتش توصل. سبحان الله. سبحان الله كنوصلوا العظيم، كنوصلوا. هادشي كنوصلوا اللي في اي كاين. بلاصة. هادشي اللي كاين، كنبدلوا البولات بزربه. ويلي ويلي ويلي، واقف كنبدل البوله انا. شي مرات ما كنحتاجوش الكراسة. اللهم بارك، اللهم اللهم بارك. بارك، اللهم بارك. الحوايج ديما كيبانوا في شكل فينا، يعني مثلا ال manteau لابسو واحد طويل ماشي بحال كيبان. كاينه كاينه. ماشي manteau بحال. 3 كار 3 كار. واش حنا كيجينا لكم هنا ديال ال manteau؟ لا لا. Non. Non. كيجي كيجي نيشان بلاصتو. لدرجة ما قلنا ديما كيبانوا. كاينه. ديما. كاينه كاينه. يعني الحوايج شكلي تاني حبك انت فينا. اللهم بارك، اللهم بارك. اللهم بارك. ندوزو اللي من وراها. لا بغى يتضارب معاك شي حد كيفكر جوج مرات قبل ما كيقول هذا غادي غادي يضرب، يكتبوها بزاف. غادي يضربني بصاروخ جو ارض. عرفتي شنو هي تنزل لك ديك السما للفوق، يبان لك كلشي كيضرب من الفوق. غتسمع ديك مغاعد. غتسمع غير الدو. يجي تفرجخ من السما الدق. كنحرقوا السعرات الحرارية بسرعة، لان بصح الجهد اللي غيديروا واحد زايد في الطول ولا في الحجم ولا في هذا ماشي بحال واحد شي واحد غادي تيو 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 تيو، ولا واحد غادي تيو لا تيو. لا كيحرق بصح. هذه علميا ان اللي طوال كيحرقوا بزربه، يعني خصو يحرق بزاف باش يدير نفس la tâche ديال واحد مثلا قل منه في الطولة. فكنحرقوا السعرات، واخا ما عرفتش انايا. لا كاين لا سعرات لا والو، حنا دابا حنا خصنا نتحرقوا، خصنا نديروا شوايه باش نحرقوا داك الشيء. خصنا حنا دابا نتحرقوا، ما بقى بو حريق. صعيبة القضية عندنا انا حنا. السعرات دابا باقي معانا، السعرات شنو باقي سميتها؟ معانا. عايشين معايا انا دابا السعرات السعرات الحرارية. السعرات باقيين لاصقين فينا حنا، ما كاينش. لا لا هذه حيد، ندوزو هذه بالزربه. زربه زربه. ديما باين في التصاور. هو اللي كيبان في التصاور، يعني ديما ما باين في التصاور. كيتخباش، ما عندوش كيفاش كيتخبى، وديما راسو باين. وهذه حتى اللي من وراه غتاكد هاد اللعيبة هذه، يعني الانسان اللي طويل صعيب انك تنساه. يعني التصويرة. مثلا لا تلاقيتي شي واحد وقلتي له هو فلان هذا، كيقول لك لا ما عقلتش عليه، وهذاك اللي كان طويل هو اللي التصويرة. طويل فينا، عرفتو. ولا كنت عارفو البنات، دغيا. هذيك اللي كانت هي اللي طويلة فينا هي عرفتها. صعيبة تنسى شي واحد اللي هو الطويل في ال groupe. كاينه. ف كاين. كيتفكروك ديما. وهذه الاخرى اللي بغيت نقول لكم هي اللي ذكرتي انت ديال ال train، ديال ان بنادم ديما كيساينك انك انت تعاونو، شنو ما كان كيدير، غينزل شي حاجة من الطوموبيل غيحطها في الطوموبيل، غينزل شي حاجة من الفوق في ال train، كيبقى يشوف فيك ديك الشوفه ديال كيفاش؟ ديما دير يدك معانا، فديما كيساينك سبحان الله هكاك تعاون. وفي الاخر يقول لك شكرا شكرا الله يرحم الوالدين شكرا. شكرا شكرا اخويا. ديك اللعيبة دي. شنو هي؟ كيقول لك شكرا وكيضحك. شكرا لا، شكرا. الضحكة. زعما كي كيبتسم ديك الضحكة انه فرحان، شكرا عاونتيني في الباليزه. ايوا المهم قالوا لي في الانستغرام ديما بنادم كيسايننا نعاونوه، كنظن انها كاينة. بصح. دوزو لدوك نعاونك انا، كيبقى يقول لك الا قلتيها لشي واحد وعاوني يا صاحبي، كيقول لك دابا انا غنعاونك انت. ندوزو دابا السنافير. ناري بداها لكم بالتنمر. ندوزو. عرفتي فراسك راه جاتني في داك السؤال اللي سولت، جاتني هاد السنافير والقزم بزاف. انت كاينه. جاتني بصح بزاف. فالناس القصار دابا غندوزو لكم، وطبعا غنذكروا حتى الزوين. ما كتبوش لي الناس بزاف على هاد القضية ديال القصار، ما فهمتش علاش، ولكن غنذكر لكم الخايب والزوين اللي قالوا لي. واحد جيراننا كنا مسمين عليهم السنافير. الله العظيم. صافي ارتاحيتي. وكاين ديما كان. قلتيها لهم؟ لا. لا، ما تقدرش، حيت نتوما، حيت بنادم كيعرف الظهر. كنا صغار في الدرب، كيقول لك فين راه نتلاقاو حدا دار السنافير. اويلي. فين نتلاقاو الدراري حدا دار السنافير. ناري خايبين، كنا خايبين والله. وانت إلا كنت طبعا كتضحك. وانا كنضحك وانت طويل ويا ربي وهبيل. تسمح لي شي يا طويل ربي. وهبيل هي هادي. المهم ندوزو للحاجة الخايبه، طبعا عاد غندوز لكم الحلو يا حلو. اول حاجة خايبه، كونك انك قصير كيهرب عليك الطوبيس. كيبغي يجي. هادشي اللي كتبوا لي، انا ما شغليش، انا دويت على الطوال حيت انا عارفه لاش تعرضت، mais هادشي اللي كتبوا لي. ما كيبانش للشيفور اول حاجه، في ال rétroviseur ما كيبانش. شوفوا، راه هذه حصة نفسيه، يعني غادا تعقدوا وغتبراو. ما كيبانش للشيفور كما قلت، وملي كيجري وما كيوصلوش كيبان لك باش كيجري. عرفتي؟ والو، ما كيوصلش ليه الباب. شحال مخرجين في ديال الفيديوهات في التيك توك على هادوك الناس اللي على قصار. هادوك اللي كنهضر انا. اللي كيبينوهم زدف زدف، زعما راه زعما محيحين والضواوات، وكيبينوا واحد الطويل كيشوف فيهم في كرتونه. كرتون ديال الصبر ديالها. ناري ما يمكن. شوفوا، لا يهم، حنا هنا باش نبراو. تاني حاجة كيقولوها على الناس القصار، اولا القصار اعترفوا بها، ديما مدرق عليه شي حد الشوفه. داكشي علاش في الاقسام ديما كيجلسوهم القدام والطوال اللور، فديما مدرق عليه شي واحد. كيبقى ديما حفله، مسرح، منكش في ديما كيبقى يقول لهم الشوفة. عافاك عافاك عافاك، حس شويه، عافاك عافاك. بلاتي عافاك. أخويا، بلاتي اخويا. كاينه. فانا كن confirmer ها كاينه. وتما كيبدا يخرج في عنقو وكيبدا يهز صباعو. عافاك. كيبدا يهز عافاك. الصباع. من فضلك، وما تتقدرش عليه، حيت حنا خدينا ديك l'idée ديال دوك اللي قصيورين. طويل. لسانهم طويل، فديما كتقول له هاك اخويا تتكحز، لا يعود ينوض لك صباعو. عوجين. بالوقيف. مسكين. ديما عرفتي، واقف على صباعو. كاينه هذه، كاينه كيوقف على صباعو كيلعب البالي تيو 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 باش يوصل للحاجه. وكيجيوني cute، عرفتي ملي كيقول لك، كتقول له اختار معايا هاد الحاجة وكيدير هذيك. اولا كيزرجل وكيخلي الرجل في الارض، ديك اللعيبة باش يزيد والله جوج. كيجيو cute، كتجي cute. انا كانت عندنا واحد صاحبتنا قصيره، ملي كتوقف على صبيعاتها كتبقى تقول لنا البنات وقيله هذيك حسن. انا كتجيني cute، ما عرفت. المهم ندوزو اللي من وراها، حوايجو ديما كبار عليه. ماشي انا اللي قلتها، شوفوا راه قلت لكم فين سولت، نتوما اللي قلتوها. حوايجو حوايجو كبار عليه. كبار عليه، كيلقى مشكلة في الحوايج، خصوصا الا كان شي واحد اللي عامر شويه، فكتلقاه مثلا في العموريه تيجيه مزيان ولكن في الطول ما كيجيش معاه. وهذا راه كيكون العكس ديال الناس اللي طوال، حتى هما كيلقاو هاد القضيه، كيجي معاه في اللباس وما كيجيش معاه في الطول. فهذه معاناة ديال اللي طوالين بزاف واللي قصار بزاف. داكشي علاش قلت لكم اللي بين وبين هذوك ماشي معانا. اللي عندهم la taille ديال زارا. اللي عندهم la taille زارا هذوك ما معناش. slim fit وذاك انا ما معانا. كاينين فئات ما معناش، ما مفهومينش مفهومينش. حنايا كاع. دوك الفئة اللي لبسها كتجي معاه، هذوك ما معناش، كيضروا عنقو حيت ديما هاز راسو. هادي كتمشي مع الصباع. والعكس ديال الناس الطوال ديما ضاروا عنقو حيت ديما حادر راسو، فمعاناه العنق. كيهز راسو بحال اولا السلحفاة. انا راه بداتني بحال الحدبه بكثرة داك تشوفي التليفون تحت. كتشوفوا ديما. معاناة العنق هادي حتى هي كتبوها ليا بزاف، قال لك المعاناة ديال ان ديما كيقولوا لي عندك التلف. زعما كاين كيتخشى قال لك تخشى وسط البشر وما كيبانش. كيتلف واخا يكون دري صغير كبير، وعندك تلف علينا صاحبي، فعندك صاحبي ما نعاودوش نشوفوك وما تمشيش بعيد صاحبي. معاناة ديال التلف. يكون في شي بلاصة عامرة بنادم فيها بزاف بنادم كيتلفوا. كيتلفوا القصيورين، كيتلفوا مساكن. خصنا نديرهم لا، لا، شاكيب. نديرهم ال AirTag ولا نديرهم ال GPS صغيور كيف يكون في التليفون راه. شو خذ راحتك حيت دابا كنذكروا الخايب. ندير لهم من بعد نذكروا الزوج. ندير لهم AirTag، AirTag. يلا سير على ال AirTag. ديما كيقيسوك بزاف فوق راسك، ديال ديك لاباس كي داير، كيقيسك فوق راسك. ملي كيسلموا عليك كيقيسوك فوق راسك، يعني لاباس. وفين هاد القضية حتى يكتبوها لي شي 3 ولا 4 د الناس كتبوها لي فهاد كيبقى يقيسوك فوق راسك وكا شعرك. قال لك كيقيسونا بزاف فوق راسنا، لاباس بخير كي داير، كتجي cute، cute، cute. cute صغيور. اللي من وراها كيبان ما عنده صحة. بصح كيكون لا مخرجين عليه، زعما راه حيت قصيور ورقيق راه ما عنده صحة. يقدر راه يهز حتى شي حاجة. شوفوا لي ميسي. متر وخمسين. ما فهمتش انا علاش مروبلة. مخرجين هاد القضية على الناس القصار. شوفوا ميسي، شوفوا شاكيرا، والله العظيم عندهم الصحة ديال شوفوا كيم كارداشيان. كلهم عندهم متر متر وخمسين، وخمسين، خمسة متر وخمسين. قصيورين. كلهم فلا، أنا قصيورين، ما عرفتش علاش مخرجين هاد القضية على الناس اللي قصار الصراحة. كيبانوا طوال في التلفازة ولكن راهم راه قصيورين. ديما البنادم كيجيبوا الله راه حيت قصيور راه ما عنده صحة، ما فهمتش علاش. اللي لعب واحد المرة ميسي هنا في سيفيا في ال terrain شفتو قصيور، ديال يعني بصح. قصيور في متر وخمس، كتشوفو ساندويتش صغيور، كتقول هاد المسخوط ما شنو عنده خارج صحة منه. دابا هذاك دابا حنا اللي ما عندنا الصحة. هاد القضية اللي غنقول لكم دابا بزاف قالوها، بصح بزاف. قال لك الناس الطوال كيستعملونا باش يبانوا طوال، يعني كيستعملوا قصوريتنا باش يبانوا حدانا تيبانوا طوال. حدانا طوال. كاينه فايت شايفها. لدرجة حتى ملي كيبقاو يقولوا لك واش هذاك؟ لا لا، ماشي داك اللي قصيور، هذاك اللي حداه. تتستغلوا. استغلال انا كاين. ما عمري درتها الصراحه، ولكن ملي تجي تفكر فيها كتبقى تقول وبصح راه اللي بغات تبان طويلة كتكون صاحبتها قصيرة حدا، واخا هي راه بجوجهم ماشي شي طوالات، mais سبحان الله كتبان طويلة حيت اللي حداها قصر منها. كتكون القضية استغلال هذا سميتو. استغلال، كتستغلوا استغلال. نتوما الناس القصار، نتوما استغلاليين. بقاو فيا القصار انا دابا، بقاو فيا. لا للاستغلال. لا للاطوال. لا. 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 هاشتاغ. هاشتاغ لا للاستغلال. هذه واحد الحاجة اللي انا ما عرفت، انا كنشوفها زوينة. الوليدات الصغار ديما كيسحب لهم انت راه قدهم، حيت ملي كتكون قصير ديما الناس كيسحب لهم انت راه صغيور في العمر. Cute. هذا راه avantage عندكم. ها gentil minouche. gentil mimi. minouche. فالوليدات الصغار بزاف كيسحب لهم انت راه قريب لهم في العمر، يعني لدرجة ملي كتقول لهم لا انا راه خدام ولا انا راه استاذ، كيبقى يقول لك انت استاذ. كت sympathiser او معاه، كيرتاحوا ليه الدراري الصغار، كيرتاحوا ليه. تقدر تقول كيرتاحوا ليه. وهذا كيدينا ديال كلشي كيسولك الا كنتي قصيور شحال في عمرك. كيف ما الناس الطوال ديما كيسحب لهم انت راه كبير، انت كتحل فمك. الناس القصار العكس، كيبانوا لهم كيبقى صغار. كتبقى تقول لهم شحال في عمرك، اولا حتى تضحك تيبانوا لك التجاعيد هنا، عاد كيعرفك راك متطور، اما لا كنتي ما كيعرفكش. Avantage. والله الا avantage. ندوزو دابا للزوين، غندوزو للزوين ولكن غنضحكوا شوية قبل ما ندوزو ليه. فالزوينه في الناس القصار انهم كيجمعوا حوايجهم كلهم في تقشيره. لا لا، دي نكتة، دي نكتة كانوا كيخرجوها. فالمهم كيقول لك حويجاتو كلهم ملي كيغضب كيجمعهم في تقشيره وكيمشي في حاله. حشومه هذه، حشومه هذه، هذه هما خيبه. اللي قالوها لي انا، شوفوا انا كنجيب لكم اللي كنسمع. هذه تنمر انا كنسميها. نمر عليكم وما نخلي اللي يتنمر عليكم. شو مالك، خليني انا نتوما راه نتنمر. الحب. لا ندوزو للحاجة الزوينة، كيوصل للحجره بزربه. هذه كاينه صعيب، يعني الا قلبتي عليه. وسبحان الله، والله الا هذه بالتجربة، mais سبحان الله الناس اللي كيكونوا قصيورين، حيت انا دابا هذا هو الموضوع ديالنا، يعني ماشي مشكل الا قلت لكم قصيورين. فالناس اللي كيكونوا قصيور سبحان الله كيكون عندهم واحد الثبات في اللسان باش كيتجاوب معاك خطا ما تقدرش عليه، تقدر غير تجبدو كيقول لك اسمع، عرفتي ملي كيقول لك ديك اسمع صافي عرف راه غيقنعك، راه غيبيع لك الهوا في قرعه، غادا تشري من عنده الهوا في قرعه وغتمشي في حالاتك. يعني كيكون عندهم سبحان الله واحد اللسان خطير. حاجة اللي من وراها كيتخبى منك بزربه فيما كان كيتخبى، يعني في cache-cache. كرتونة، في كرتونة. cache-cache ما تشدوش في cache-cache، عرفتي ما ما تشدوش. يبانش. ما يبانش. عشبه صغيرة ديال التوت غيتخبى من وراها، ما تشدوش. ما كيبانوش هما. ما كيغبروا. كيبانوش. فن الاختفاء. شنو؟ فن الاختفاء. فن الاختفاء. رابع حاجة وانا تجيني حاجة زوينة، ديما كيلقاو حوايجهم لدرجة يقدر يلبس حتى في الحانوت ديال الدراري الصغار. زعما كاين كيلقاو la taille ديالو. كيلقاو la taille ديالو، مستحيل ما يلقاش la taille. Avantage. وعنده avantage، راه كيلبس في الحوانت ديال الدراري الكبار والصغار. انا بعدا كانت عندي واحد صاحبتي كانت كتلبس 34، OK، و34 راه هي اخر نمره عند الدراري الصغار في الحوانت ديال الدراري الصغار. كتلبسها. اخر نمره هي 34، و34 هي البديه ديال عاوتاني ديال الناس اللي الكبار، كبار. فهي كتدخل هنا وهنا، ما عندهاش مشكلة. واعرة هاد القضية. واعرة هاد القضية والصراحة عندكم avantage. في ديما les soldes، كتلقاو في les soldes ديما لاقين النمرة ديالهم XS XXS. ديما كيبقاو واجد ديك داكشي. ال XL XX هذوك كيطيروا، تتلقاو داكشي حوايجكم. صغيور كيبقى موجود. عندكم avantage ديال كنحسدهم الحوايج. بهاد القضية هادي. بصح. تانا. كنحسدهم. تانا. كيلقاو الحوايج. تانا. اللهم بارك، اللهم بارك. اللهم يلا، ما بارك. نحسدوكمش. يا يلا. الله. الحاجة اللي من وراها ما كيبانش فيهم العمر، حنا déjà قلناها ياك، ولكن بصح ما كيبانش فيهم العمر. يعني هنا مثلا في اوروبا، بزاف د البنات كنشوفهم انا في التيك توك وكيهضروا عليها مثلا على انهم مثلا ما تيقاش انا كيفاش تسولوني على la carte. فملي كتجي تدخل لشي بلاصة كيسولوها غير هي وسط صحاباتها، علاش؟ حيت هي اللي قصيرة فيهم. العمر بصح ما كيبانش فيهم. راه قلت لكم كيبان الا كانوا التجاعيد اولا الا كان الواحد بصح صافي بدا كيبان فيه العمر، اما en général ما كيبانش فيهم العمر. الحاجة اللي من وراها وانا الصراحة شنو هي؟ جاتني cute، قلت كينعس في اي بلاصة. حتى في المهد ديال الدري، في المهد. ما عندوش الكونة. مشكلة يتلح في اي سداري القصير، كتعرفوا ديال داك اللي كيقول لك نعس في هاد السداري طويل، هو ما عندوش مشكلة ينعس حتى في هذاك اللي في القط اللي في قصير، ما عندوش مشكلة كينعس في اي بلاصة. ما عندوش مشكل ديال لا، ما عندوش المساحة مشكلة. والطول. مادام الوزن ديالو غادي مزيان ما عندوش مشكلة. يقدر ينعس في الناموسيه ديال les bébés. ما عندوش مشكلة. الحاجة اللي من وراها وهذه حيت كنعانيو منها بصح، سعداتكم ما كيضربوا راسهم مع حتى حاجة، كيدوزو من اي بلاصة. حتى في الدخلة ديالو في الطوموبيل كتلقاه سلسه كيدير بريق. كيدخل. كيدخل دغيا. براق كيخرج، كيمشي كاع حتى للحمام، ما عندوش مشكله، ما محتاجش هو يعمر 500 سطل. شوف. خصو نص سطل، نص سطل، نص سطل. كيعوم به، يغرق فيه. بخير. يقدر يغرق فيها. يعني عندكم vraiment avantage في هذه القضيه. انا حسيتهم من هذا المنبر هذا، حسيتهم انا انك تعوم لا. بنص لا، ولكن سطل. خصنا نقولوا اللهم بارك. اللهم بارك. لا لا، اللهم بارك. اللهم بارك. اللهم بارك، الله طرا لهم يخلي شي لكم حاجه. صحيحتكم. مساكن، لا لا. ديما كيبان cute. هذيك كتبوا لي البنات، حنا قصيرات اختي ساره، ولكن رجالنا كيقولوا لنا cute. شحال من وحده قالت لك راجلها كيبقى يشوف فيها وكيبتسم حيت هي صغيره فكتبان cute. وبصح، والله حتى بصح هادشي. نقول لك، واحد النهار صاحبتي قالت لي: الله يعطيك الستر ساره، هزي لي غير صباطي. مع كانت هي هازه ال sac فيه الحوايج وهذا، كنا معروضين للعرس، هي هزت ال sac فيه الحوايج وهذا ولبست صندالتها وهذا، وقالت لي: هزي لي معاك غير صباطي. عرفتي من هزيت الصبيبيطه، والله حتى بقيت كنقول يا حليلي شحال cute، لدرجة بقيت كنقول لها: شحال كتلبسي؟ تربية. قالت لي: كنلبس 35. حق الله العظيم جاتني cute، super cute، والله العظيم. 35 راه واقيلا في الصباع الغليظ ديال الرجلين اليسريه كتدخل فيها وبين 35. 10 النماري. النص ديال رجلي. حق الله العظيم. فبصح كيكونوا cute، هذه خصنا نعترفوا بها. وهذا غياخذنا لواحد الحاجة اخرى تاهي زوينة فيهم، انهم كيلبسوا ال talon في راحتهم. انا كندوي عليا. كيفاش انا كيلبسوا ال talon في حيت راحتهم؟ مثلا انا ملي كنلبس ال talon صافي كنبان مقعبه، déjà كنتقعبب مع اللبسه ديال ال talon، كندير ديك ها automatiquement. هما لا، كتلبس لك ال talon تبقى جاي معاها، جاي معاها، كيجي معاكم ال talon. هذه ما يحيدها لكم حتى شي واحد، كيجي معاكم ال talon. ما كتعورش. كيجي معاها، كيزيدها واحد الطولة صغيرة وزويونه. هذيك الطولة ديال الناس العاديين. اه، هما هذوك اللي ما معاناش. هذوك اللي ما هما اللي ما معاناش، معاناش. دوك العفاريت. اه، كتجي الطولة زوينة فيهم. ديما الناس كيحسوا انهم باغيين يدافعوا عليك. يكون عندك داك ال sens ديال ديما. responsabilité. يعني ديما، يعني انت دفاع عليه. غدابز دابا، بحال دابا انت غدابز، الدراري غيجيو غيشدوك باش ما تدابش. كاين لا واحد دابا قصر جاي يدابز، الدراري غيجيو كيعاونوه. يدافعوا عليه كيعاونوه. ويجروه. واش فهمتي؟ يعاونوه. فهمتي؟ بحال دابا الا كان الطويل وقصير كيتضاربوا، غتعاون القصيور قبل من الطويل. اه، يعني ديما بنادم كيبغي يدافع عليكم. يا لها من ميزه، يا لها من ميزة جميله. كاينه هذه، كاينه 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 كاينه. دوزو لي من وراها هادي يا شكيب. ديما كطوي رجلك بزربه. دغيا كيطوي رجلو بزاف. دغيا كيدير ديك باق، رجلو طواها صافي. كتوصل ليه ركبتو. انت كتبقى ودفع الكرسي ودفع الطبله. ديما كيطويو رجليهم بزربه، هذا صراحة avantage. هذه راه تنشوفها في صحاباتي، كيطويو رجليهم بزربه. خطر سعداتهم. دابا عرفتي راه تخيلتها الناس شنو كتبوا لي، بقيت كنقول والله الا بصح. اه، تخيلتو وانا نقول واه كاينه هاد القضية هادي. كيطويو دغيا رجليهم بالزربه. ديما كيفاجئ الواحد. بحال؟ يعني هو بطولته ديما كت assumer راه صغير، راه صوتو صغيور، راه هاد، حتى كيحل فمو عاد كتعرفوا مثلا صوتو غليظ، كتعرفوا مثلا راه كبير في العمر، راه يقدر يكون استاذك. يعني هو كيسولك على مثلا اين قسم هذا، وانت كتقع عليه اين قسم، بغيتي شي حاجه، انا الاستاذ الجديد. يعني ناري. ديما غيصدمك، غير غيحل فمو غيصدمك. سبحان الله، يعني ما عمرك تقدر ت assumer. ها هو دابا انت تلقى ميسي في الزنقه، صغيور بحال هكا وما تتعرفوش، غيحل فمو تبقى تقول او هذا ميسي. ما كتربطش. يفاجئك. ما كتربطش الطول ديالو بالهضره ديالو. او لا يكون بطل. ولا بال réaction ديالو. بال réaction ديالو. يقدر يكون كيلعب مثلا مع المنتخب الهوند وانت تتقول انت، يعني ما عمرك تتعرفوا شنو غادي يقول لك. والحاجة الاخيرة اللي غير حنا البنات اللي نقولوا طوالات vraiment غنتقرصوا فيها، انهم كيلقاو التواب. ديما كاينه طولتو في التواب. ديما التواب موجودين ليه. كيلاش التواب؟ بحال دابا غنمشيو نخيطو تكشيطه اللي طويل مثلا كيقدر يخصو 2.5، 3، 2 متر على حساب شنو غادي يخيط، ولكن مثلا اللي ما طويلش بزاف نص مترو قاد. لا، ماشي كاع نص متر، ولكن كيلقاو الطول في التواب. كيلقاو اللعيبة اللي الطول ما في التواب. ما كنفهمش انا في هادشي، ولكن يعني كيلقاو l'offre، عندهم l'offre. ولكن بحال أهم الحوايج، حاجة بحال les tailles ديال الحوايج تا هما كيلقاو الحوايج، les tailles كاملين كاينين. هادشي فرق كاين. في الصوت. فطبيعي انكم تلقاو التوب تا هو. وفي الاخير كنبقاو كنا خلقة الله وكنا زوينين. هذاك التنمر كامل اللي دزنا به حنا دابا دوينا عليه، هذاك راه شي مرات كيآذي نفسيا. باش نقول لكم حنا دابا راه كنضحكوا، كاين الناس اللي ما كتضحكش. بحال دابا انا جيت قلت قصيوره، طويل، عوراج، هذا كاين الناس اللي هنا غيضحكوا معايا. علاش؟ حيت عارفيني جاية باغا نقرب لكم، ولكن على اساس اننا غنضحكوا ومنها غنفهموا بان هادشي راه كيوقع لكل شيء. ولكن راه كاين الناس اللي كتعنيها، يعني الا مشات قال لك يا القصيوار يا العوراج يا هذا، وكتشوف في وجههم خنزر ما حاملكش، هذاك راه معيور. فكاين الناس اللي كتلوح الهضرة وكتجرح. دابا حنا راه كنضحكوا، ولكن انا مثلا كانت وقعت ليا في. واحد الوقيته اللي كنت غير ناضجه، يعني اي كلمة كتقال ليا كناخذها عن قلب. عن قلب. يعني تكون القضية. غيقول لي شي واحد انت كي الزرافه هذا، فكنت كنتقعبب انا لدرجة كنت وليت مقعبه غير حيتاش وليت كنتكمش بكثرة ما ثقتي ضرات، باش نقول لكم اللي كاين. فكنت وليت ديما تلقاوني دايرة هكا كتافي ولاو القدام غير بكثرة التنمر اللي تنمروا عليا. دابا لقيتوني ناضجة، وتنتمنى انكم تنتوما هذا الفيديو هذا تشوفوه من واحد الناحية اخرى، لان فعلا الناس اللي كتنمر وهي عانياها راه ما عندكم فين تنعسوا. نقول لكم اللي كاين، لان شحال من واحد كيمشي يبكي وكيدعي فيكم. نقول لكم اللي كاين. فالمهم كنبقاو كلنا خليقة الله، كل واحد وميزته في الدنيا، كل واحد وربي شنو عاطيه زوين. كاينه اللي طويلة وشعرها حالته، كاينه اللي قصيرة وشعرها فن، كاينه اللي طويلة بشرتها زوينة، كاينه اللي قصيرة وعينيها كبر وحسن. كل واحد فينا وشنو فيه زوين، شي خليقة ديال الله، كل واحد وش فيه زوين. يعني نتوما ما تركزوش على الحاجة الخايبة. شحال من وحده كتلقى جلدتها ديال وجهها زوينة، فهي بالنسبة لها صافي جلده زوينة، خصني نركز في شي حاجة اخرى. كتولي تشوف فيك انت عندك شي حاجة هي ما عندهاش. واش فهمتوا؟ فلا، القناعة، الثقة في النفس. ربي وليداتكم عندهم الثقة في النفس، حببوهم في الحاجة الزوينة باش ما تبقاش تبان لهم الحاجة الخايبة. طبيعي ان الواحد يتجرح، حنا كنبقاو في الاخر انسان وعندنا الحاسة ديال الحساسية ديالنا، كانت مراة ولا كان راجل. حتى الراجل راه هو كيتازم الى قصتيه في واحد الوقيته في عمره غير ناضجة. حنا كنا زوينين صافي، كنا بوغوصين، كنا كارديولوجيين، كنحمقوا. كاينه ولا ما كايناش؟ كاين هادشي كامل اللي قلتي. انا كنحاول نربي ولادي باش تنمر عليهم شي واحد نخلق انسه ملعقة. كاين هادشي كامل. ولا دابا كيقول لي انسه ملعقة وهانيه، ولكن عرفتي واحد الوقيته والله العظيم شاكيب، والله حتى كنقولها لكم نتوما، واحد النهار واحد السيدة كبيرة في العمر وعايراتني، قالت لي العوراجه، ودوزت الليلة دابا دارنا ناعسين وخوتي ناعسين وانا كنبكي، vraiment بكيت في الوساده، بقيت كنقول حشومه عليها عايراتني بحال هكاك. يعني كنت صغيرة، المراهقة، كانت عندي 14 15 عام، ولكن راه ما كنتش ناضجة. بالنسبة لي انا كنقول علاش تعايرني بحال هكاك؟ واش حيت كاينين معايير ديال الجمال في كل بلاد، مجتمع، كل مجتمع. voilà بصح فهمتيني. بحال دابا كاين شي مجتمعات كيفضلوا القصوريه والعينين الكبار والفم الصغيور، كيقول لك فويما كاين الخويت، كل بلاصة وشنو كيبغيو. حيت الطولة ديالك انت على سبيل المثال عادية في السويد ولا في voilà. دابا انا هنا مثلا طولتي غير ما بيناش، شي مرات كاع ما كتبان. نمشي لهولندا دابا انا نقدر نبان انا قصيرة، يعني غير على حساب فين، على حساب المعايير ديال الجمال. حيت انا مثلا تقالت لي واحد الوقيته وانت بهاد الطولة فين تلقاي شي راجل اللي ياخذك بهاد التعوراجه هذه اللي فيك انت. فلنحافظ على النفسية ديالنا، نحافظوا على بعضياتنا. حنا ما تخلقناش باش نتعايروا، ما تخلقناش باش نعايروا بعضياتنا، حنا خصنا نتباغاو مع بعضياتنا، نتباغاو. نعم، تخلقنا شعوب باش نكونوا مع بعضياتنا، فنحافظوا على بعضياتنا. فهادشي اللي كاين. نتمنى تكونوا ضحكتوا شي شوية، وما تنساوش راه اي فيديو عندنا فيها معنا، وسينونا الفيديو الجاي اكيد. تهلاو في راسكم يا الزوينين يا الطويلين يا القصار يا الغزالين يا الفنين، يلي من بحالكم حد. بسلامه. adiós.